شفت العلامات اللي متقسمه تحت في شريط اليوتيوب دي ميزه جديده منزلها يوتيوب اسمها فيديو شابترز او ميزه الفصول، تقسم الفيديو بتاعك لفصول. عايز تعرف ازاي تعملها؟ خليك معانا. يوتيوب من شهر ابريل كان بيجرب ميزه جديده واللي هي اسمها فيديو شابترز، اللي كل واحد يقدر يقسم الفيديو بتاعه الى مقاطع او شابترز، بحيث الفيديوهات الطويله الناس تقدر تلاقي طريقها بسرعه جوه الفيديو وتنشن على الحته اللي هي عايزاها بالظبط. ده بيسهل للناس الوصول للحته اللي هي عايزاها بالظبط في الفيديو. وفي شهر 5 طبق الميزه دي بالفعل، اخر شهر 5 بالظبط طبق الميزه دي بالفعل وبقت متاحه للجميع. هنقول دلوقتي ازاي نقدر نعملها. الميزه دي بنت على ميزه التايم ستامب، ان انت تحط في الديسكربشن بتاع الفيديو لينك للوقت على مواضيع معينه. لو انت مش عارف ازاي تحط التايم ستامب، اول حاجه بره شغل الفيديو بتاعك واستعرضه وحدد الاوقات اللي انت هتقسم بيها الفصول بتاعتك. هنا هوريكم على فيديو من القناه بتاعتي، بس الاول هوريك ان انا مجهز في فايل تكست بره كاتب الاوقات. هتكتب الوقت اللي هيبقى فيه بدايه الجزء اللي انت هتودينا ليه، وجنبيه وصف صغير للحته دي بتتكلم عن ايه. فانا عشان موضوع الساعه دلوقتي طيارات الورق وكل الناس عماله تطير طيارات ورق في الشارع، اهو هنعمل تايم ستامب للطيارات ورق. طبعا انا مش عامل فيديو عن الطيارات الورق، بس اللي جه في دماغي دلوقتي هناخد التكست اللي احنا كتبناه بالاوقات وهنروح نحطه في الديسكربشن بتاعنا في اي حته في الديسكربشن، وبعدها هنسيف ونروح نفتح الفيديو بتاعنا. نلاقي في الديسكربشن الاوقات اللي انا كتبتها دي بقت اكتف كانها لينك، تدوس عليها هتوديك على الحته دي في الفيديو بالظبط. بس هي ما عملتش شابترز ولا حاجه بعد ما حطينا التايم ستامب فعلا، لان في شرط هنروح دلوقتي نزوده. لازم عشان تتحول الموضوع لفيديو شابترز هكون بادئ باول تايم من الزيرو زيرو. هنرجع نعملها ونضيف الزيرو زيرو، نقول عليها مقدمه مثلا. هنسيف ونفتح الفيديو. هنلاقيه فعلا تحول لفيديو شابترز، وكل شابتر اقف عليه يديني اسمه. هنروح للهيلب بتاع جوجل ويوتيوب ونشوف ايه الشروط لتحقيق الفيديو شابترز. اول شرط ان يكون اول تايم ستامب مكتوب في الليسته يكون بادئ من الزيرو زيرو. تاني شرط ان يكون على الاقل التايم ستامب دول 3 ومترتبين تصاعدي، يعني ما احطش وقت بعد وقت، لا الوقت بالترتيب. تالت شرط ان اقل وقت للشابتر يكون 10 ثواني، مفيش حاجه تقل عن ال 10 ثواني. يبقى نراجع تاني كده، لازم البدء بالزمن من 00 على الاقل يكون فيه 3 علامات زمنيه ومترتبين تصاعدي، اقل مده للفصل 10 ثواني. طب انا هستفاد ايه لما اتعب واعمل ده؟ دي بتساعد المشاهد بانه يروح مباشره للجزء اللي هو مهتم بيه، بتساعد المشاهد ان هو يشارك الجزء ده من الفيديو او بدايه من الجزء ده من الفيديو، بتديك فرصه اكبر في الظهور في الالجوريثمز بتاعه اليوتيوب. لو حسيت انك استفدت من الفيديو ده لايك الفيديو، ولو انت لسه مش مشترك يا ريت سبسكرايب، وتابعونا ان شاء الله عشان تشوفوا كل جديد. اشكركم على حسن المتابعه.